وبدأت الحرب. الظروف تتطلب منا اتخاذ إجراءات حاسمة وفورية. جمهوريتا دنباس الشعبيتان وجهتا طلبا لروسيا بالمساعدة. لذلك ووفقا للمادة 51 من الجزء السابع من ميثاق الأمم المتحدة، وبناء على موافقة مجلس الاتحاد الروسي، والتزاما بالمعاهدة الصداقة والمساعدة المتبادلة مع جمهوريتي دونيتسك ولوغانسك الشعبيتين، اتخذت قرارا بتنفيذ عملية عسكرية خاصة تهدف إلى حماية الناس. الرئيس الروسي فلاديمير بوتين أعلن صباح اليوم عن عملية عسكرية واسعة ضد أوكرانيا استهدفت البنية التحتية للجيش الأوكراني. وحسب المعلومات الواردة من وكالات الأنباء العالمية، تم استهداف منظومات الدفاع الجوي ومطارات عسكرية ومنشآت حيوية للجيش الأوكراني في العاصمة الأوكرانية كييف بصواريخ كروز وصواريخ باليستية، مما أدى لنزوح المدنيين خوفاً على حياتهم وحياة ذويهم. وبدأت المحلات تخلو من منتجاتها، مما ينذر بأزمة غذاء مبكرة. وفي المنطقة الشرقية أكد شهود سماع انفجارات قوية بمدينة كراماتورسك بمقاطعة دونيتسك، بالإضافة لانفجار آخر هز مدينة خاركيف، ثاني أكبر المدن الأوكرانية، في حين تم استهداف مواقع أخرى في مدينة دنيبرو بالصواريخ. وفي الجنوب وردت الأنباء عن إنزال بحري للقوات الروسية بمدينة أوديسا. وبحسب حرس الحدود الأوكراني، تم تعرض الحدود الأوكرانية لهجوم من روسيا وبيلاروسيا ومن شبه جزيرة القرم، فيما دعا الرئيس بوتين قوات الجيش الأوكراني بترك السلاح والعودة إلى منازلهم. أود أن أخاطب عسكري القوات المسلحة الأوكرانية: الرفاق الأعزاء، إن آباءكم وأجدادكم لم يقاتلوا النازيين حماية لوطننا المشترك ليستولي النازيون الجدد على السلطة في أوكرانيا. لقد أديتم اليمين ولاء للشعب الأوكراني وليس للزبرة المناهضة له التي تنهب أوكرانيا وتستهزئ بشعبها. لا تتبعوا أوامرها الإجرامية. أحثكم على إلقاء أسلحتكم على الفور والعودة إلى دياركم. وصرح البيت الأبيض بأن روسيا وحدها مسؤولة عن الموت والدمار الذي سيسببه هذا الهجوم. وقد صرح الرئيس الأمريكي بايدن أن الرئيس بوتين قد اختار حرباً مع سبق الإصرار ستؤدي إلى خسائر فادحة في الأرواح وإلى معاناة بشرية. كما صرح بأن واشنطن وحلفائها سيفرضون عقوبات صارمة على روسيا. أما الرئيس الأوكراني فأعلن حالة الطوارئ والأحكام العرفية بالبلاد. ووزير الدفاع الأوكراني طلب كل من يستطيع حمل السلاح بالانضمام لصفوف الجيش. كما ندد حلف الناتو بالهجوم الروسي الطائش غير المبرر على الأراضي الأوكرانية بحسب تصريحه. كما أعلن عن عدم وجود النية لإرسال قوات إلى أوكرانيا. وهنا السؤال يطرح نفسه: إيه سبب اندلاع الحرب؟ وإيه هي أهمية أوكرانيا بالذات بالنسبة لروسيا؟ باختصار، بعد الحرب العالمية الثانية انقسم العالم إلى معسكرين، شرقي وغربي. فالغرب بقيادة الولايات المتحدة كونوا حلف عسكري وهو حلف الناتو لمواجهة وتحجيم الاتحاد السوفيتي، واللي كانت أوكرانيا دولة من دول الاتحاد ده. وبدأ ما يعرف بالحرب الباردة بين الغرب والاتحاد السوفيتي، واللي انتهت بتفكك الاتحاد السوفيتي سنة 1991. وبالتالي أصبحت أوكرانيا والدول المجاورة لها في شرق أوروبا دول مستقلة عن روسيا. وهنا بدأ حلف الناتو بالتوسع شرقا. فقامت روسيا سنة 1997 بعقد اتفاق مع أمريكا وحلف الناتو بإيقاف التوسع شرقا وعدم ضم دول أوروبا الشرقية المتواجدة على حدود روسيا. ولكن بعدها بسنتين فقط بدأ حلف الناتو ضم دول شرق أوروبا بالمخالفة للاتفاق السابق مع روسيا، وضم 14 دولة من دول الاتحاد السوفيتي السابق، كلهم بيقعوا في شرق أوروبا، وذلك لتحجيم ومحاصرة روسيا مما استفز الدب الروسي. وكانت القشة اللي قسمت ظهر البعير إقدام الناتو على محاولة ضم أوكرانيا، واللي بتعتبرها روسيا جزء لا يتجزأ من أمنها القومي. وهنا السؤال: ليه روسيا أخذت ردود الفعل القوية دي تجاه أوكرانيا بالذات؟ وإيه مدى الأهمية الشديدة لأوكرانيا بالنسبة لروسيا؟
أوكرانيا بتمثل المنفذ البحري الوحيد لروسيا نظراً لأن باقي سواحل روسيا متجمدة ما عدا ساحل البحر الأسود، وبالتالي الأسطول الروسي البحري ما بيقدرش يتحرك غير في مياه البحر الأسود اللي على حدود أوكرانيا وشبه جزيرة القرم، واللي من خلاله يقدر يطلع على المياه المفتوحة. وفي حالة انضمام أوكرانيا بالذات لحلف الناتو هتصبح روسيا دولة حبيسة، وبكده هيتم القضاء عملياً على الأسطول البحري الروسي وهيبقى تم خنق روسيا تماماً، الشيء اللي روسيا ما كانتش هتسمح بيه أبداً. وعشان كده في 2014 لما تم عزل الرئيس الأوكراني الموالي لروسيا وتنصيب رئيس وحكومة جديدة مواليين للغرب وأعلنوا نيتهم للانضمام للناتو، هنا قامت روسيا برد فعل قوي بضمها لشبه جزيرة القرم، واللي هي أصلاً جزء أصيل من الأراضي الروسية، وكانت ضمن نطاق أوكرانيا لما كانت عضو في الاتحاد السوفيتي واستردتها روسيا تاني بعد الأحداث اللي حصلت. ده كله بالتزامن مع اعتراض مواطني إقليم دونباس على سياسة الحكومة في كييف وجنوحها ناحية الغرب، وده لأنهم من عرق روسي وبيتكلموا اللغة الروسية فبالتالي مواليين لروسيا. وتطور الوضع إنهم طلبوا بالانفصال عن أوكرانيا وتكوين دول مستقلة وهي لوغانسك ودونيتسك، وكان رد فعل أوكرانيا إنها اعتبرتهم انفصاليين يجب محاربتهم وبعتت بالفعل القوات الأوكرانية لمواجهتهم، الشيء اللي خلى روسيا تدعم الانفصاليين بالمال والسلاح بدعوى إنهم عرق روسي بيمثل أقلية عرقية في أوكرانيا بيتم استهدافهم وإبادتهم من قبل حكومة كييف، والدعم ده خلاهم يصمدوا أمام القوات الأوكرانية. وكانت حرب أدت إلى مقتل الآلاف، مما دعا القوى العظمى لعمل اتفاقية مينسك سنة 2015 واللي تم الاتفاق فيها على وقف إطلاق النار، وأقرت لإقليم دونباس وضع خاص في أوكرانيا مع استمراره داخل حدود الدولة الأوكرانية. وحسب تصريحات الرئيس بوتين خلال الأشهر القليلة الماضية رصدت روسيا تدفق هائل لأسلحة الناتو داخل الأراضي الأوكرانية في تحدي سافر لروسيا، وتم عمل دمج نظام القيادة والتحكم للقوات المسلحة الأوكرانية مع أنظمة الناتو، وده معناه أن قيادة القوات المسلحة الأوكرانية وجميع أفرعها يمكن التحكم فيها مباشرة من مقرات الناتو، مما يعني الانضمام الفعلي ولكن غير المعلن لأوكرانيا في حلف الناتو. كما تم في 2022 إقرار قانون حول دخول قوات أجنبية إلى داخل الأراضي الأوكرانية للمشاركة في تدريبات متعددة الجنسيات، وواضح طبعاً أن القوات الأجنبية دي قوات الناتو، وده اللي قاله الرئيس بوتين في خطابه. كل العوامل دي أدت بالرئيس بوتين لاتخاذ قرار بحشد أكثر من 150 ألف مقاتل على الحدود الروسية الأوكرانية في خطوة تصعيدية خطيرة جداً أعقبها الاعتراف باستقلال دولتي لوغانسك ودونيتسك، وأيضاً إقرار اتفاقيات تعاون اقتصادي وعسكري مع الجمهوريتين المعترف بهما حديثاً، وأخذ موافقة الكرملين على استخدام القوات الروسية خارج حدود روسيا، ثم أعلن عن عملية عسكرية موسعة لحماية إقليم دونباس، ودي كانت البداية الفعلية للحرب واللي بتنذر بتحولها لحرب عالمية ثالثة. Делали наши партнеры, так их назовем, Соединенные Штаты, в предыдущие годы, обеспечивая якобы свои интересы и якобы свою безопасность за тысячи километров от своей национальной территории. Они это делали, вот наиболее такие жесткие и яркие вещи, без всякой санкции Совета Безопасности ООН. Вот Югославию бомбили. Под каким предлогом? Что санкции Совета Безопасности, что ли? Где Югославия, где США? Уничтожили страну. Да, там внутренний конфликт, там свои проблемы. Но кто дал право наносить удары по европейской столице? Никто. Просто так и решили, а сателлиты за ними бежали сзади, подтягивали. Вот и все международное право. А под каким предлогом вошли в Ирак? Разработка оружия массового уничтожения в Ираке. Зашли, страну разрушили, создали очаг международного терроризма, а потом выяснилось, что ошиблись. Потом сказали, нас разведка подвела. Ничего себе. Разрушили страну, разведка подвела. И все. И все объяснение. Оказывается, не было там никакого оружия массового поражения. А в Сирию как зашли? Что, санкции Совета Безопасности? Нет. Что хотят, то и делают.